بدي احكي سياسة لانه السياسة داخلة بالسفستك تبع حياتي. بدي احكي سياسة لانها عم تتدخل باحوالي وعم تلعب باحساسي. بدي سمي الاشياء باساميها، واذا اضطر الامر بدي غير بالاسامي. خلينا نتفق اول باول انه ما فيش حدا على وجه الارض في عنده عرق سامي. خلينا نتفق أول بأول إنه شقد ما يقطع وقت على الاستعمار، الاستعمار رح يبقى فعل إجرامي. أول بأول خلينا نتفق إنه المدعوس من حقه إنه يقاوم، من حقه أي فعل مقاومة. خلينا نتفق إنه حقوق الإنسان عم تطبق على إنسان ومش على إنسان تاني. خلينا نتفق إنه تطبيقها لازم يكون إلزامي. بدي أحكي سياسة لأنها عم تتدخل بأحوالي وعم تلعب بإحساسي. مش مسموح تكون قاعد ببيتك يجي حدا يقلك بيتك صار بيتي. خلي كل شي محله، اترك أغراضك والله معك، بس رفقا رح اسمح لك بالتدخيتي. فلسطين ما إلها دين، فلسطين امتحان العدالة بحال مبادئ العدالة لسه موجودين. إن شاء الله ما أكون أنا لوحدي عم فكر هيك لحالي، لأنه بهيك حالة ما إلنا عازة نبقى موجودين. ليك بدي أحكي سياسة لأنه عم تتدخل بأحوالي وعم تلعب بإحساسي. مثل كأنه في كذب بالجو، مثل كأنه في نفاق بالهوى، مع نتفة تضليل، مع نتفة تستير، مع تفنيص بالمحتوى. قانون دولي فيه لكن ما في شي دولي فيه. متحدة على عدم الاتحاد عم بتبعبص ببعض على حساب العباد. رح خبركن شغلة ما بعرف إذا عارفين، نفسهم اللي بدهم يوقفوا النار عند الأوكران بدهم إنه النار ما توقف بفلسطين. ليك بدي أحكي سياسة لأنه عم بتبعبص بإحساسي.